هذه قصيدة راجح العجمي طبعا، شاعر معروف وشيخ معروف، الله يجزاه الخير. انت بس ليش كل الحالك نفس اللون؟ ها؟ مو نفس اللون. شوف يا قلبي تمسك. انا بخير لين شفت المداهين، مدهان ابوي ودار جدي وخالي، انا اشهد ان راح منها رياجين، لوعنا عيني ويا وجه حالي، مريتها عصر الثلاثة طفيلين، ذكرت ما ضيعها والليالي، ذكرت ما ضيع، قمت اتلف، قمت التفت واحط بالعين واشي، واثارهم في الدار والدار خالي، ما كان هدى جبهة زحول ومشاكل، غيبهم اللي لا قبض ما يمالي. وش ذا؟ الموت. ولا خذيت الا دموعي همالي، يا ابوك مدري يا حمد وش جرالي، أنا بخير لين شفت المداهي، مدهن أبوي ودار جدي وخالي، أنشد إنه راح منها رياجيل، وعلى عيني ويا وجد حالي، مرتها عصر الثلاثة طفيلين، وذكرت ما ضاق يا مها والليالي، قمت التفت واحط بالعين واشيل، اثرهم في الدار والدار خالي، ما كان داجبها زحول مشاكل، غيبهم اللي لا قبض يا يمالي، ولا خذيت الا دموعي همالي، يا ابوك ما ادري يا حمد وش جرالي، ابكي على ذبحة الحشو والحين، اللي يشيلون الحمول الثقالي، شيباننا اللي يتعبون المعاميل، يوم الدخل محدود والسعر غالي، عادتهم ما جودوا من المحاصيل، حطوه في واجب كرام السبالي، ولينتخى فيهم ضعيف المداخيل، عطوه من رؤوس العطايا الجزالي، ولا جاهم اللي يخطي الحق ويعيل، يرسون مثل مشمرخات الجبالي، واما طلع قول صحيح الياقيل، بعد ريال فنجال بين الرجال، واما طلع قولي صحيح الياقيل، بعد دنيا الفنجال بين الرجال، ومن لم يجعل يشوف الغرابيل، ويجيه همه من رفيق الموالي، ويجيه همه من رفيق.